رجعنا لكم مشاهدين الأوفياء متتبعي سهرة جماعتنا زينة مع الضيوف اللي حاضرين معنا اليوم. زينب أسامة، عبد العالي أنور، رضا العلوي، جليلة تلمسي. والآن غادي نمروا ثاني تحدي في سهرتنا، تحدي دندنة. تحدي دندنة غنبداو عبد العالي أنوار. موسيقى مايسترو. الله الله والله الله ذبايح المولانا. ويا الحنينة وراني غادي وديتها الله يفولادي، ويا الميمة وراني ولدان وسمحي لي ولا عذبتها. هاي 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 والله الله الميمة وفقت في الصباح وقالت فين وليدي راه، ويا قدا وهالناس الملا يا ققنا وعبيد المداه. وهي يا ربي وش حال بكي يا عالغربة وتبراني. هاي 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 والله الله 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 ذبايح المولى. وردك يا امي رغطني، وردك يا امي رغطني، وردك يا امي رغطني، وردك يا امي رغطني، وطيش الشباب رهداني، وردك يا امي رغطني، عابل يا والهم وعدياني، وردك يا امي رغطني، عابل يا والهم وعدياني، وردك يا امي رغطني. وامي يا امي ويا الوليدة، ويا امي ما ويا الحنينة، امي مع عائشة، ويا امي ما الله يا ربي الله يا ربي الله يا ربي الله. وبلدنا يا الله وسيدنا يا الله. وبلدنا يا الله وسيدنا يا الله. والمغاربة يا الله والجالية يا الله. والصحراء يا الله يا الله يا الله. او هدي ساعة مباركة فاش لقينا ضربوا ضربوا جشد. شو عن زينب أسامة؟ شوفوا المايسترو شو محضر لنا. موسيقى مايسترو. نصبر ونداري كيفاش نصبر وانا يا امي مغلوبة، يا امي مغلوبة بين الناس شاخباري كيفاش نصبر لمي مدعي بالتوبة، لمي مدعي بالتوبة صبارة أمي صبارة أمي أمتي صبارة أمي صبارة لكن
لي شراسة صيب لي وسيلة صيب لي وسيلة كيفاش نصبر ونداري وانا يا امي مغلوبة بين الناس شاخباري لامي ما داعي بالتوبة كيفاش نصبر ونداري وانا يا امي مغلوبة بين الناس شاخباري لامي ما داعي بالتوبة وادي الحمد لله اللي جات فيا كنبغيها بزاف سي لا شونسون بريفيري ديال ماما تحيه كبيره ماما كتبغي هاد الاغنيه بزاف كنهديها ليها كنسال هادي تما راه قلت مع عائشه اكيد تحيه ليها الاغنيه هي ونسيبتي باش عندك ضروري عندي نسابين الوالده الوالده والنسيبه ديالي بحال ريا وسكينه حاجه فاطمه كنوجه لهم تحيه تحيه لهم ويطول عمرهم وكاع الامهات اللي كيشوفونا دابا كاع الامهات المغاربه تحيه لهم انا اول مسلسل ليا على القناه الاولى ديال وعدي شتي تغنات بفيرسيون واحده اخرى ولكن انا كحماق على هاد لا فيرسيون هادي ديال هذه مغربيه مغربيه قحه يعني فيها مقام مغربي جميل واحد الاحساس رائع ملي كنكون كنغني فيها كنحس براسي انتقلت الى عالم اخر لما هذا هو غناءنا المغربي وهذا هو التراث انا كنسمي الموهبه هذه اللي كنسمي الموهبه العقليه كنسمي الموهبه غنمشيو الان عند جليله يا سلام ضروري نغني ولا غنقول لك عرفت الاغنيه لا خصك تغني في الاغنيه ونغني شوف انا عندي احساس كبير دندنا دندنا غادي نتعاونوا نعاونوك انا نعاونوك والله جليله موسيقى مايسترو وين هدي شعوري من راسي هدي خوات مي بثلاثة ونزيد النبالة والخلالة على قريني وايلي ومالي وايلي ومالي وكل هايزها لقرينو والخال والخيل طرع النوار وفين وليدي ومول الطوار فين وليدي ومول الطوار والخيل والخيل طرع البهمة الخيل والخيل طرع البهمة يا وفين وليدي ومول الدهمة فين وليدي ومول الدهمة لا لا مول عودة راهي حوم كيف الطوير راهي حوم راهي حوم كيف الطوير سال الطالب سال الطبيب سال اللي هو ما دايزين واش العزري تاع سبيل سالو عليه الحرازة فوق حرش العيون فوق الطفلة سر الكنون راهي حوم راهي حوم كيف الطوير راهي حوم راهي حوم يعطيك الصحة والله العظيم عطقتيني خرج منها ولا لا عطقتيني شوفي جليل ما قلتش لك تبارك الله كندير لك شابو ما فيتي بعيد بصح الله بارك الله عليك لا في المعهد قريت قرينا لافوا دايوغ كنحيي واحد الأستاذة اللي هي إلهام لوليدي قرينا لافوا عندها ونفعتني بزاف ولكن ما نتطفلش عليكم وقدامكم والله العظيم لا أنا الله العظيم سعيد انا نسمع الصوت ديالك وديالك شوف اغنيه من الحصاده ديال الناس الغيوان والاغاني الجميله حافظه الكلمات ديالها
ساني في لو طون تبارك الله عليك. مجتهد انا حسيت فنانه كنا كنتسناو جيري لانها عندكم نخرج شي البوم شي حاجه عندكم ديروا شي ديري شي سينجل دابا قريب خاص تخرج ديو ديو دابا ديو غادي دير ديو يو رضا لا مجاني النيفو طالع رضا والله ما طالع بقى نوبتك احنا غنشوفوا رضا غنشوفوا رضا شنو اغنيه اللي محضر ليه المايسترو موسيقى ياك الزرح براه ياك الزرح براه الزرح براه الزرح براه وقلت لاباس القلب نساك زي تفكرني وترغب ترغبني قلبي ما يبغيش لا ترغبني قلبي ما يبغيش ومع الحب ضاق وجرب حر هواه لا ترغبني قلبي ما يبغيش ومع الحب ضاق وجرب حر هواه واللي تنساني ونخاف منه غدا ينسى يا سلام انا باش عجبتيني تخرج العينين لا ماشي تخرج العينين كتقول ياك الجرح وانت كضحك حس برا عبد الله برا عندك صح تبارك الله عليك الله تبارك الله عليك باش عرفت هذه الاغنيه راه سي با ايفيدون الله يحفظك تبارك الله عليك لا خطك راه قلت لك كبرنا في وسط هكذا كنسمع الطرابي مع الوالد ومع الوالده برافو عليك سورتو الوالده حتى هي كدندن حسان مني بزاف كاع بارك الله فيك لعيبات والله بارك الله عليك تبارك الله عليك تبارك الله على النجوم ديالنا تحدي جميل اصوات جميله دندنات اجمل تبارك الله عليكم تصفيقاتكم على النجوم ديالنا من هذا الجو ديال الدندنة غادي نمشيو الآن مشاهدينا وغادي نستقبلوا تحت تصفيقاتكم مجموعة بولا بولا تكنيك